يلا السلام عليكم معلم، انا مشيت. ساليتي الطوموبيل ياك؟ ستيكيتيها مزيان؟ الطوموبيل ولات مرايه. هو مزيان، ولكن شنو هاز معاك في داك ال sac؟ غير حويجات يا المعلم، كنبغي نمشي للدار وندوش عاد كنلبسهم. راه ولدي نشوفك شنو كاين في دوك الحوايج. المعلم، واش حنا مولفين كنتقلبوا هنا في الخدمة ولا شنو؟ غير اسمح لي ولدي، راه ال patron ديالنا راه قال لي تبقى تقلب الدراري كاملين، ما تزقل حتى واحد. والله يعفو علينا ما هاد الخدمة نتاع التقلب، هكا هما غير حوايج، قلب. ما ديرهاش مني قلة الصواب السي زهير، راه الامر ديال المعلم، راه ماشي ديالي انايا. قلب، شنو غتلقى؟ وماشي مشكل، هاك راه عندك يا حويجاتك، سير الله يعرضك السلامه. الله لا يعاون، الخدمة نتاع اخر الزمن ولينا كنتقلبوا بحال خارجين من الكوميساريه. عاوتاني تقلبني حتى هاد النهار؟ ضروري اخويا زهير، الامر ماشي ديال، الامر ديال ال patron. ها راه هنا. شد. وهنا عندك غير حويجاتك، ماشي مشكل، الله يعاونك السي زهير، تهلا. والله الا حشومه عليكم اصاحبي، 20 عام تاع الخدمة ودابا ولينا كنتقلبوا صباح وعشية بحال حنا شفاره. والله الا هاد زهير هذا الا عنده الصح، و20 عام ديال التماره مسكين معنا في هذا المحل، ودابا جالسين كنقلبوا، ولكن المرة الجاية والله ما نقلبوا، واخا يقولها لي المعلم. هاكا السي جواد، قلب. غير سير السي زهير انت، والله ما نقلبك، سير. ايوا انتم بديتو كتفهموا راسكم. وحياتنا وحياتنا كاملة وحنا خدامين معاهم ما طفرناش، وكنجلسوا غير نهار وبحال كيدخل علينا الماء والضوء. راه نوريك، وكتزيدوا بالتقلاب من الفوق. فين الدوزان اللي كان هنايا؟ وكانت كارثة ديال الدوزان هنا، ومسطره ديال الدوزان ما بقاتش هنا، كل نهار كيقل هاد الدوزان، ولكن دابا والله تنزير معاهم القنب، شكون ما بغى يكون غنقلبو. السي زهير. ونعم المعلم. اجا اخويا زهير، اجي ضروري نقلبك عفسي، وراه المحل ما بقاش فيه الدوزان كاع، وريني شنو عندك تما. اطلق اصاحبي، واش حنا في الحبس؟ واش كل نهار كتقلبونا؟ راني عارفك راجل معقول، ولكن ضروري خصني نقلبك، وراه المحل اصاحبي خوا، هو الدوزان هذا فين كيمشي؟ دبر راسك اخويا، واش انا نحضر لك الدوزان؟ اسمع السي محمد، حداك الساعة نقلبو بحال الدراري، طلق لهنا. ياك اصاحبي راه فيه غير الحوايج. ايوا طلق لهنا نقلبو بحال الدراري، مالك انت شنو زايد على الدراري؟ والله الا زوينة هذه. ايوا هذه صفيطمه ماشي مشكل، شد صفيطمه كويره خانزه بريحه العروقات، واش هذا الشيء؟ ود الذين شوف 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 شوف، والدوزان ديال المحل كامل شفرتيه، وانا كنقول من هاد الدوزان هذا المحل خوا. سرني السي جواد، الله يرحم لك الوالدين، راه غير الشيطان ولد الحرام زيغني باش ندي هاد الشيء هذا، وراك عارفني انا مولا وليدات. الشيطان هو بنادم. شوف غندير معاك حاجة وحده، هي غتدرق عليا زلافتك وما نوليش نشوفك هنا، الا جا ال patron غنقولها له غيصيفطك للحبس. والله يرحم لك الوالدين، هي خليني نخدم، وهذه اخر مرة نولي نخرج معايا شي sac ولا شي حاجة. سير اسيدي غبر عليا زلافتك، تحرك عليا الشفر اللي قالها لك.